الجبهة الوطنية للمصريين بالخارج ليها فعاليات ونشاط ملحوظ دايما في كل الأحداث اللي دارت على مدار ال5 سنين اللي فاتوا، من أول السنة اللي حكم فيها المعزول، وسنة يعني السوداء اللي حكم فيها الإخوان، وما أعقبها بقى من فعاليات 30/6 وحتى هذه اللحظة. طب الجبهة الوطنية اسمها للمصريين بالخارج دي معلنة مشهرة؟ مين أعضائها؟ مين اللي أسسها؟ طبعا يا فندم دي معلنة ومشهرة وبتعمل تحت وزارة الخارجية المصرية وبقيادة المنسق العام للجبهة الأستاذ عمر حشيش، أحد المصريين المقيمين بفرنسا وشخصية وطنية جدا، له طبعا بعض اللقاءات اللي موجودة على الفضائيات المصرية الخاصة والتلفزيون المصري، وأوفدوا مجموعة منهم علشان يقدموا زي ما قلت لحضرتك رسالة دعم، رسالة معنوية. ايه هي بقى الرسالة يا أستاذ وائل؟ والله يا فندم الرسالة كانت يعني موثقة بالدم. معرفش في صور احنا يعني بعتناها لحضراتكم، هل تم عرضها في الحلقة أو لا؟ أنا مش قدام التلفزيون للأسف. كانت رسالة موثقة بدم المصريين اللي هم بيقولوا ان الصورة بتوضح اللي انت بتقوله. اتفضل كمل يا فندم. وقت اللزوم شعب مصر كله جيش، لأن جيش مصر هو من شعبها. جيش مصر عمره ما كان مرتزقة ولا كان من المأجورين، وعقيدته الوطنية وعقيدته القتالية واحدة، هي الدفاع عن أرض وتراب مصر فقط. جيش مصر عمره ما اعتدى. جيش مصر زي ما بنى مصر وبنى الدولة المصرية منذ آلاف السنين بيحافظ على الدولة المصرية، واحنا عارفين ان القيادة السياسية دلوقتي يعني ربنا أكرمنا بيها، وده مش تملقا ولا رياء، ده ملحوظ. سيادة الرئيس بيقوم بمجهود مقاتل على كل المستويات. وجنود القوات المسلحة كلهم بيقوموا بمجهود وبيتلقوا زي ما قلنا الطعنات والرصاصات الغادرة نيابة عنا، عني وعنك. صحيح يا فندم، وهي الرسالة دي كانت موجهة للقوات المسلحة المصرية بالكامل أكيد، وعلى رأسها سيادة الرئيس، وبيقولوا له ان احنا موجودين واحنا مش بمعزل عن كل ما يدور على الساحة المصرية الداخلية، وان احنا موجودين. ودي رسالة مهمة ان الغرب اللي يعني ضيف حضرتك الكريم كان بيشير من لحظات على حسب ما سمعت وانا على التليفون ان في اعلام موجه داخليا وخارجيا، ده مدفوع باجندة، وده اعلام مأجور وبيقدم مادة مدفوعة الاجر. هو ايه الاعلام؟ بماذا تقصد الاعلام؟ يعني مين هم الاعلام المأجور؟ يا فندم الاعلام المأجور داخليا وخارجيا وعربيا واقليميا. يعني احنا شايفين يعني كبرى الصحف العالمية من البي بي سي والسي ان ان والاندبندنت وغيرها، وفي طبعا الجزيرة القطرية اللي يعني مش عايزين يعني نخل بالآداب العامة، واحنا يعني هي أحقر وأقل من احنا نذكر اسمها، ولكن لازم الموضوع ما بقاش خافي على حد. وللأسف بعض من الإعلام الخاص في مصر اللي بيبقى دوره أحيانا مش مفهوم، بعض الإعلاميين الزملاء دورهم ما بيكونش مفهوم. وارد جدا ان انا يكون عندي بعض التخبط الاداري. وحضرتك بتشتغل اعلامي يا استاذ وائل؟ ايوه يا فندم. شغال فين؟ انا فندم بكتب على موقع صدى البلد الاخباري، وكان لينا بعض التجارب الاعلاميه في بعض القنوات زي قناه الحدث اليوم. ان شاء الله في برنامج بيعد على قناه LTC بيتم تحضيره. طب من غير ذكر اسماء القنوات بس يا استاذ وائل، انت اعلامي وعارف ان دي يعني ممكن تتصنف ان هي يعني ممكن تكون دعايه او اعلان او الى اخره. انا بشكرك. اللي طلبت يا استاذه بسات. لا انا ما قلتش تحديدا اسم المطبوعه او الجورنال ايه، انا ما اعرفش حضرتك اعلامي بتقدم برنامج في التلفزيون ولا في الاذاعه ولا بتكتب مقالات في الصحف. تمام يا فندم. ده كان سؤالي. تمام. وانا بشكرك جزيل الشكر يا استاذ وائل. شكر موصول لحضرتك. شكرا جزيل الشكر يا فندم. شكرا يا فندم. طيب تعليق حضرتك ايه يعني التضامن جوه مصر وبره مصر مع الجنود ومع كل شهدائنا المصريين، شهداء الثورة المصرية من أول يناير لحد النهاردة، وأيضا شهداء جنود القوات المسلحة المصرية، لأنه الشهداء على قدم المساواة ما بنفرقش ما بين شهيد وشهيد. الجنود اللي بيقدموا أرواحهم بالفعل وبيسيل دمهم كل يوم وبيتلقوا عنا الطعنات، وده يمكن قاله رئيس الجمهورية في البداية اللي هو معني جدا الحقيقة بكل نقطة دم بتسيل على أرض مصر بالتأكيد. ما قالش سلامة الخاطفين والمخطوفين، هو رجل القوات المسلحة ورجل الدولة اللي بيحافظ على أرواح جنود القوات المسلحة اللي هم أخويا وأخوك وابنك وابنه يعني عبد الودود اللي احنا شفناه مرابط على الحدود في التقرير اللي احنا شفناه. بالظبط. أولا يعني نقدر نقول ان الشعب المصري في تلاحم وثيق لم ولن يحدث أن يحصل فرقة ما بين التلاحم ما بين الشعب المصري والجيش المصري. الجيش هو الشعب والشعب هو الجيش، وكلنا على قلب رجل واحد نحمي الوطن ونصونه ونحافظ على سلامة أراضيه. فيعني فكرة أن هنالك من يحاول بقدر الإمكان أن يضرب أو يدق أسفين الفرقة ما بين الشعب والجيش أو يحاول أن يفصل ما بينهم، أعتقد أنه
هذا الامر لم ولن يحدث ولن يحدث، لان الشعب المصري واعي جدا. وقبل شيء يعني الرسول صلى الله عليه وسلم قال ان اهل مصر في رباط الى ان تقوم الساعه، فاحنا متاكدين ان احنا سنظل كتله واحده وسنقضي على هذا الارهاب، وسوف تشتعل المنطقه بالكامل من حولنا، وتبقى مصر هي واحه الامن والامان. طيب أنا الأسئلة اللي عندي خلصت، عايزة تعقيب سريع من حضرتك على الحلقة وموضوعها والدماء اللي بتسيل واللي هي مثيرة جدا للجدل وبتحزن وبتوجع قلوبنا يوم ورا يوم. طيب هو اولا طبعا انا بحيي حضرتك جدا من هذا المنبر، يعني ان حضرتك اتاحت لنا فرصه ان احنا نوضح بعض طبعا الصور. ده حقكم يا فندم، ده حقكم على الدولة المصرية. نوضح بعض الصور لان مهم جدا الناس تبقى عارفه ايه اللي بيحصل. اذا كان هنالك شيء مش واضح احنا بنحاول نوضحه بقدر الامكان. كل اللي اقدر اقوله ان يعني ورجاء ان احنا كلنا الان في خندق واحد خلف القياده السياسيه، في معركه يشهد التاريخ عليها، هي معركه وليست معركه عسكريه، هي معركه عسكريه واقتصاديه واعلاميه وثقافيه. هذه المعركه ترفع رايه حمايه جمهوريه مصر العربيه من اي خطر يهدد امنها القومي. أنا بشكرك جزيل الشكر العقيد حاتم صابر، الخبير الأمني والمفاوض الشرس في شؤون الإرهاب، بشكره جزيل الشكر. وبشكر حضراتكم مشاهدينا أيضا جزيل الشكر، وانتظرونا الخميس المقبل على شاشة المصرية ومثير للجدل.